اسمي عمار الشربي من المكون العربي. هلا نحن بنقطة البلد، مركز الشهيدة أفيستا. نحن يعني شغلنا المهني بكل يوم زيارة العوائل الرفيقات، نطمن عليهم شو محتاجين، شو لازمهم، والشيء اللي أهم إنه نعرفهم على وحدات حماية المرأة هي YPG، وبالأحرى إنه قوات سوريا الديمقراطية بشكل عام، لأنه هلا يعني لحد الآن الشعب شوي ذهنيته لسه ما تقبلت هذا الشيء. هذا الشيء كمان بيرجع لأن نحن إنه نوعيهم ونفتح لهم فكرهم أكثر. بما أن الحمد لله رب العالمين. والله العظيم مشتاقين. الله. مرحبا خالي. اهلا. شلونك؟ اهلا اهلا اهلا، الحمد لله. شو اخبارك؟ ماشي.